أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طوهاء ما أنزلنا عليك القرآن لتشفى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما بينهما وما تحت الترى وإن تجر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك هديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لألي آتيكم منها بغبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلعنا عليك إنك بالوادي المقدس توا وأنا اخترتك فاستمع لما عيوها إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني فاعبدني واقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يشدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصايا أتوكع عليها وعهش بها على ونمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تغف قال خذها ولا تغف سنعيدها سيرتها الأولى وابم يدك إلى جناحك تخرج بيضا من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طوى قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واهل الأقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري قي نسبهك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوهينا إلى أمك ما يوها أن قذفيه في التابوت فقذفيه في اليم فليلقيه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو الله وألقيت عليك مهبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلمذت في أهل مليا ثم جدت على قدر يا موسى واصطرعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتنا ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون النوطا فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يغشى قال يا ربنا إننا أخاف أن يفرط علينا أو أن يضعى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فأتي ياه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قل جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى إنا قرئوا إي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدا قال فما عبال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يدل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا فأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى قلوا ورعوا عن عامكم إن في ذلك لآيات لأولنها صدق الله العظيم